فوت هذا واحد المنتوج اخر جا من جوميا. يلا دابا غادي نكتشفو جميع شنو هو ونحل اللعبة. يا بسم الله. هاديك نص منتوج. هذه هي المطرقة العجيبة، هذه المطرقة العجيبة. هذا تقريبا نفس المنتوج الاول اللي حكيت لكم، ولكن هذا زايد عليه. هذا عنده هذه فيها بزاف ديال السواد، الاخرى فيها غير 3 اللي فيها بزاف على حسب الحجم ديال المكانة، الظهر ديال المكانة اللي كتحل. فيها فيلطاج، اخرى فيها عيار اللي كطور بحال هكا. هادي عارفينها، هادي اللي كتحل الظهر، كتحل الظهر ديال المكانة، كتحط بحال هكا فوج معايا. هذا كيحل سميتو السوارت، السقطات اللي كيكونوا هنا، السقطات ديال المكانة. هادو اللي كيكونوا هناك السقطات كيحلهم هذا بحال هكا. هذا كيخرج هذوك الماكن اللي فيهم ديال الحديد، كتخرج هذوك السوارت اللي كاينين هنا. هادو تا هما، هادو كترجع الساروت ولا كترجعو، كتشد المطرقة هادي بحال هكا، فهمتوني، كتحطها فوق هادي، وكتضرب. المهم هادو تورنوفيسات كيحلو الماكن داكشي الصغير برا الحنتوجات الصغار ديال هادي. كتحط بحال هكا وكديرها تدور بيدك، كتحطو كدور على الحجم ديالو. الحجم هذا بلا، هذا ما فهمو، غادي يكون مقلوب غالبا. ماشي نكتشفو جميع معكم. مزيرينش نكتشفو جميع خوت مزيرينش، خليتهم مزيرين. هذا معرفت شنو هو، مطيرش. داكشي داك البياس الصغير. هذا معروف ديالاش، كيحل الماكن، كيحل الظهر ديال المكانة. هذا كيحل الظهر ديال المكانة. هذا تا هو كيحل الظهر ديال المكانة. هذا كيحل السنطة. مثلا نعطيكم مثال غادي تفهمو. السنطة ديال الحديد كتحطها بحال هكا، السنطة ديال الحديد مثلا هادي ديال ملي كتحل كديرها، كيخرج داك المسمار، خرج المسمار من هنايا كيخرج، خصها كتحيدو. بغيتي تبدل السنطة صغار ولا تكبرها، اكيد
هادي كتشد المكانة، هادو السواج هادو ديال هنا أكيد وسط. ندير هادي هكذا، هادو كتبدلو هو هادو كيتبادلو حسب الحجم. هادي كتشد الميزان الفارق كيف عرفتوها دابا. تشد المكانة الظهر ولا قدام ولا بغيتو تشد بحال هكا. الساعة كتخدم عليها، تخدم عليها كيف بغيتي، مثلا هكا طا. هادشي معنا اليوم، نخليكم فيديو قادم ان شاء الله.